Beep. Beep. You're so close. Beep. السلام عليكم. ايه ده ايه ده المجتمع ده. ازيكم عاملين ايه؟ رجعنا لكم بفيديو جديد. قبل ما نبدا الفيديو يا ريت تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. فيديو النهارده هيكون عن لعبه ذا لوكر او المتاهات. اللعبه دي المفروض ان انت بتخش كل ليفل لازم تحل لغز او متاهه علشان تقدر تروح للليفل اللي بعده. فعلشان ما نطولش كتير ونخش في الفيديو على طول، لو انت اول مره تشوفني يا ريت بسرعه تنزل تعمل اشتراك في القناه وتفعل زر التنبيهات وتعمل لايك، ويلا بينا عشان ما نطولش كتير نبدا الفيديو. ودخلنا اللعبه بيفهمك بقى اكس بيخرج دبليو اس ودي وايه اوكي يلا بينا. هوف ايه ده؟ استنى ستارت اند. ايه ده؟ بس كده ما شاء الله، ده تبقى لعبه جامده. ايه السهوله دي؟ اهو كده حطيت لي خطين يعني زياده. اوكي اللي بعده. ايه اللي بعده؟ هنا ايه؟ ماشي اهو يا عاش. وحشني لا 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 يا الله على الكواليتي، ما شاء الله ما شاء الله. شوف الشطرنج شوف. اوكي يلا ستارت اهو. يا ابني لزقهم في بعض. ايوه يس. ايوه شغل لي واحده تانية. ماشي اهو اوكي حلو كده. اللي بعده. اللعبه ايزي يعني. ماشي مال ازاي بس؟ ما انا هقول لك ازاي. ايه ده؟ ايوه هو رايح فين ده؟ بسم الله. الله ايه ده بقى؟ استنى في كابل اهو. ايوه اهو. ده هو طلع فوق ونزل. استنى دي شغاله؟ دي مش شغاله. ماشي ايوه. طب انا احل دي ازاي؟ ايوه You can do it. يا عيني وحشني بجد صحيح. نيجي هنا. ايه هنعمل ايه يعني؟ طيب يعني نروح فين دلوقتي؟ اكيد في حاجه. ايوه اهو. ايوه كده يا عيني اهو. ستارت اند. يا عيني ايه ده؟ مش فاهم. ما هي اهو. هي يعني. انت يعني هو اللعبه دي غبيه لمستوى الطالب العبيط. طب كده لسه في اسلاك تانية صح؟ ايوه يعني المفروض احل ايه طيب؟ يعني هروح فين دلوقتي؟ مش فاهمك الصراحه. بسم الله. ايوه ايه ده بقى؟ مش فاهم. يمكن. يا نهار ابيض على المتاهه دي. استنى يا ابني. ايوه كده. لا استنى انا هعديها. ده انا بتاع المتاهات المفروض يعني. المتاهه دي تبعي. استنى ارجع تاني. ايوه اهو. لو قدرت تعدي المتاهه دي في 3 ثواني ليك مني هديه جامده. استنى اهو. 2000 years later. هي المفروض ده هي مقفله من كل حته. ايه ده؟ استنى يا عم. وانا لو عملت كده يا ابن اللعيب يا عيني. يا عيني عليك يا سنوب. دي برضو نفس الفكره. انا مش فاهم انتوا هتضحكوا عليا. بتهزر. ايوه الو. استنى. طب استنى. ليه كده بقى يا جدعان؟ طب استنى. هو انا لو فضلت الون دي كده 2000 years later. مش فضلت لو. ايه ده؟ استنى ايه ده؟ هو انا ينفع الون على ده؟ بتهزر. ايه ده؟ طب لو انت ده ينفع؟ استنى ده تبقى جامده قوي لو انت ده. يا ولاد اللعيبه. بس ده لعبه بارده قوي كده. لو فضلت لازم الون كل ده. 2000 years later. في ايه؟ يا نهار ابيض ايه ده؟ بص
في هنا كلمة اهي. يا ولاد الغدارة، يا ولاد الايه. طب ايه دي بقى؟ استنى شوف حاطينها في مكان دي نعديها ازاي. اهو تيجي من هنا كده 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 كده. الله اللي بعده ايه ده بقى؟ ايوه يعني بدأت فين البداية فين النهاية بقى؟ انتوا عايزين النهاية ولا ايه؟ 2000 years later. ولا Beep. Beep. صوته بيعلى. Beep. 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 استنى لا. You're right there. I mean, beep. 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 Come on. Beep. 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 اهو Beep. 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 اهو. Beep. اروح فين؟ Beep. Beep. You're so close. Beep. يا ابن اللعيبه، ده هو كل ما صوته يعلى يقول لي بيب. انا اقدر اوصل لها كده. يا ولاد الغداره، يا ولاد الغداره. ايوه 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 استنى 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 استنى, استنى. So easy bro. On and on. ايوه كده لسه في Searching خطين. for. في واحد اهو. Finding. Better deals and 0% Hey, hey, APR yo, on yo, certified yo. pre-owned vehicles. For trucks tougher than a drunk Marine, come to Mike's Pre-Owned, where we do the things that get things done. مش عارف ايه ده بصراحه. ممكن نوصل ده تاني. Yeah, there's a trick to it, but you've got it. نروح فين بقى تاني بقى؟ Kubla Khan received an ornate letter ده كله signed by خلصان. Marco Polo. In Madrid, city of lost things, no item تمام. remains where it was set. وده خلصان. If one drops his key in the dirt, he may never re-enter his home. And even if he manages to stoop and وده recover the خلصان. key, حلو. he may rise to find a tulip garden أيوة، where أروح his house فين once بقى؟ stood. In complementary fashion, things lost by others are forever turning الله. up. When he طب إيه، appealed مش to the راضي guards يكتب أي for حاجة his هنا. release, he failed to find the crown on his head. And when he was asked his name, he searched. Kubla Khan cocked an eyebrow and declared عارف. before his court, "Hey everyone, looks like." Go on, get. Don't look at me. ايه ده؟ ما شغلش حاجه ده. Can you hear me? I'm nothing but a rusty chunk of steel. You don't want nothing to do with ما هو اروح فين بقى؟ يا عم قول لي طيب. ما احنا حلينا دي ايه؟ دي محلوله ودي محلوله. ممكن اطلع فوق تاني. واحده اهي. طب وانا اوصل لها ازاي دي؟ ما انا مش عارف. استغفر الله العظيم. ايوه بقى وصل لنا بقى اي حاجه بقى. ما ينفعش اعدي. طب ايه؟ 2000 years later. وطبعا بعد عناء طويل اكتشفنا ان حضرة الباب بيتفتح. بيتفتح ازاي بقى؟ مش عارف. اتفتح الله. ايه ده؟ ايه ده بقى؟ السلام عليكم يا صاحبي. عامل ايه؟ ليه كده يا صاحبي؟ في ايه؟ يخرب بيت يا ولا عمر عمر. ايه ده يا عم؟ دي لعبة متاهات ولا لعبة رعب دي؟ يا ابن خضني.
ده يا عم. الحمد لله طلعنا. That's very original. It just needs more red, I think. Try adding some more عايز ايه يعني يا عم؟ ايه عايز ايه اهو؟ وانت فاكرني هحلك؟ minimalism is a neoliberal. You are so repressed. Leaving that much blank space and putting some more loops on it. Add more ماشي. paint. 2,000 years later. ما انا هخلص ورقك طيب. It needs more color. ماشي انا وانت فاكرني هحلك اهو. You need to add more paint. ورق ما بيخلص. This is very outdated. Read Hegel. ورق ما بيخلص. And ايوه. gravity is just a wave. So imagine there's like a prism. حلو كده So حلو كده. the notion of two decades a دي اكيد فيها genuine لغز effort has been اكيد. made to find the link between quantum and class. بس حله ازاي ده بقى؟ Back to prayers. Let's say مش that a عارف. طب prayer تعالى is a ننزل تحت classical تاني. event. 2,000 years later. يا جدعان انا بقالي ساعه بلف مش لاقي حل يا Not just جدعان. a prayer has quantum يا عم implications. اخرس بقى يا عم بقى اسكت بقى. اسكت. Deepak Chopra. وبكده يا شباب يكون خلص الفيديو. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو حد بقى يعرف يعدلنا المرحله دي ويقول لنا ايه اللي بعدها، او في حاجات انا ما قدرتش اعملها، او في لغز او حاجه يقول لنا عليه، عشان انا فضلت الف كتير وما قدرتش اوصل للحل. فالمهم بقى ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل اشتراك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان اول ما انزل فيديو يوصلك على طول. كان معاك احمد او سنوبي. اشوفكم الفيديو الجاي اللي هو قريبا جدا. سلام. Man, I've been fearless, I let them feel this. You know I spit it no cap when I kill وحشني بجد صحيح. this. I'm better hit them with the rest, let them hear this. Where this word better be a field.